الدرس ديالنا ديال ليكيليبر دان كور سومي ا دو فورس. شفنا في البارتي الاولى لا طونسيون دان غوسور، ولقينا بان راه كاين اون ريلاسيون اونتر لا طونسيون اي لالونجمون دان غوسور، يعني راه كاينه واحد العلاقه اللي كتجمع لينا ما بين هاد التوتر ديال النابض وما بين داك الاطاله ديالو، ولقينا هاد العلاقه على هاد الشكل. اذا دي est égal K fois delta L. إذن T هي la tension du ressort، K هو le coefficient de raideur يعني الصلابة ديال هاد النابض، و delta L c'est l'allongement. إذن T en نيوتن و delta L بالمتر، وبالتالي خصني نرد البال أن هنايا بالنيوتن fois le mètre moins 1 ou la newton divisé par le mètre. ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي لا بوسي d'Archimède. هي راها ابليكاسيون واحد تطبيق ديال هاد لي كونديسيون ديكيليبر دان كور سيمي ا دو فورس. فهاد لا بوسي d'Archimède اول حاجه نهضر لكم شويه على ارشيميد هو واحد الفيزيسيان ماتيماتيسيان و انجينيور اللي هضر لينا على، يعني هو اول واحد درس هاد لا فورس اللي سموها بوسي d'Archimède، يعني على الاسم ديالو. غادي نتعرفوا على شنو كنقصدوا ب لا بوسي d'Archimède. La définition ديالها: la poussée d'Archimède est une force de contact répartie qu'un fluide exerce sur un corps qui est partiellement ou totalement émergé. شنو كتعني هاد لا بوسي d'Archimède؟ est une force، هي عباره عن قوه. شكون اللي كيطبق هاد القوه وعلى من كيطبقها؟ بعد النوع ديال هاد القوه une force de contact répartie. هي راها واحد قوه تماس موزعه. شكون اللي كيطبق هاد القوه؟ كيطبقها لي فلويد. ان فلويد فاش كنهضر على لي فلويد يعني الموائع، هو كنقصدوا به اما ليكيد و غاز، يعني قد يكون سائل ولا جسم غازي. هادو بجوج كنسميوهم دي فلويد. كيطبقها واحد ان فلويد على من sur un corps اللي يعني على واحد الجسم اللي كيكون مغمور جزئيا او كليا في هاد السائل او في هاد الغاز. هاد القوه باش نبرز الوجود ديالها تجريبيا، يعني كناخذ مثلا هاد التجربه البسيطه. كناخذ واحد لو كور كنعلقو في واحد دينامومتر. اذا هاد لو كور اي اون ايكيليبر، وبالتالي لي فورس ابليكي سور لو كور كاين لو بوا وكاين هاد لو فيل دو دينامومتر، وبالتالي هاد لانتونسيتي اللي كيعطيها لي لو دينامومتر هي نفسها لو بوا دو كور، وبالتالي لو بوا دو كور هنايا راه هو 4 نيوتن. ما الا جبت واحد الكاس ديال الماء ودرت فيه هاد السائل ودرت فيها بلوتو هاد الجسم، شنو كنلاحظ بان هاد الدينامومتر كيعطيني واحد القيمه اللي هي اقل. شنو غادي نسنج؟ واش هاد الوزن ديال الجسم واش انخفض، يعني واش بي صغارت؟ حنا كنعرفوا بان لو بوا هو لا ماس فوا اذا لو بوا سي لا ماس فوا لانتونسيتي دو بوزونتور. اذا عندي انا هنايا لا ماس ما تبدلش، لان نفس الجسم اللي كان هو اللي غمرته في الماء، وعندي لانتونسيتي دو بوزونتور ما تبدلاش حيت ما بدلناش المكان، وبالتالي ما غاديش تبدل هاد لانتونسيتي دو بوزونتور. اذا هنايا شنو وقع؟ اذا اللي وقع هنايا باش هاد القيمه ديال هاد لانتونسيتي اللي عطاها لي دينامومتر صغارت، ان كاين واحد القوه. شكون اللي غادي يطبق هاد القوه؟ طبقها هاد الماء هذا اللي درت فيه هاد الجسم. اذا هاد لا فورس اللي طبقها على هاد الجسم عاوناته ان الجسم ولا كانه خفيف على هاد الدينامومتر. يعني بالتالي ان هاد لا فورس اللي طبقها هاد السائل ولا هاد الماء هي واحد القوه اللي معاكسه لو بوا ديال هاد لو كور هذا. علاش معاكسه؟ لان عندي هنايا صغارت لي القيمه ديال القيمه اللي عطاها لي الدينامومتر، وبالتالي الا بغيت نعرف هاد القوه اللي كيطبقها هاد الماء
هاد القوه هذه هي اللي كنسميوها لا بوسي دارشيميد. الا بغيت نعرف انطلاقا من هاد التجربتين وبغيت نعرف شحال هي هاد لا بوسي دارشيميد، اذا هنايا مثلا الا عطاني هنايا لو بوا، هنا نسميها بي بريم، يعني بحال وكانه داك الوزن الظاهري اللي كيبان لنا انه نقص، ولكن نورمالمون راه ماشي الوزن اللي نقص. يعني الا بغيت نحسب هاد لا بوسي دارشيميد اللي هي عباره على سي اون فورس، كنرمزوا ليها ب اف ا يعني ارشيميد. الا بغيت نحسبها غادي ندير سي بي موان بي بريم، وبالتالي هنا شنو غادي تكون؟ هي ان نيوتن. بما ان قلنا هاد القيمه هذه هي صغيره على هاد القيمه، وبالتالي هاد لا فورس اللي كتطبق من الماء اذا هي في الاتجاه ولا في المنحى المعاكس، بالتالي غادي يكون عندها المنحى نحو الاعلى، يعني دفعات الجسم نحو الاعلى، وبالتالي ولا كيبان بحال لي كانه خفيف، كان الوزن ديالو خفيف. اذا هاد لانتونسيتي دو سيت فورس ما يمكنش حنا فيما يكون عندي واحد الجسم مغمور في واحد السائل ولا في واحد الغاز، راه غادي نستعمل الدينامومتر باش نحدد هاد الشده ديالها. اذا خصني علاقه اخرى اللي تعطيني كيفاش نعرف هاد لانتونسيتي ديال هاد لا فورس دارشيميد، ولا بلا ما ندير هاد التجربه، يعني باش نبين بان راه كاين واحد لا فورس ولا واحد لا بوسي دارشيميد. شنو كندير؟ كنشد واحد الجسم، اذا ندخلو في وسط واحد السائل. مثلا هذا الجسم ديالي تاخذ هاد الموضع هذا في وسط السائل، بقى في وسط السائل ديالي. مثلا شديت واحد البيضه ودرتها في وسط الماء وبقات لي في الوسط ديال هذا الماء. اذا هاد لو كور هذا هو اون ايكيليبر، يعني في توازن، وحنا كنعرفوا بان الجسم ما يمكنش يكون في توازن وهو تحت تاثير قوه واحده، لان هنايا راه كاين لو بوا ديال هاد لو كور. اذا ما يمكنش الجسم يكون في توازن وهو تحت تاثير واحد القوه وحده اللي هي لو بوا. اذا وبالتالي بما ان هذا الجسم في توازن، راه كاين قوه اخرى فين كتدفعوا هذه القوه؟ نحو الاعلى، لان لو بوا نحو الاسفل. اذا شكون اللي غادي يطبق هاد لا فورس هذه ولا هاد القوه هذه؟ ما يمكن يطبقها الا هذا السائل هذا الموجود هنايا. وبالتالي هاد القوه اللي كيطبقها هاد السائل في الاتجاه المعاكس ديال لو بوا دو كور راه هي لا فورس دارشيميد. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد دافعات ارخميدس. اذا بقى لي انني بما ان هاد لا بوسي دارشيميد ات اون فورس، اذا لا فورس باش كتميز عندها 4 كاركتيرستيك. اذا خصني نعرف شنو هما لي كاركتيرستيك دو سيت فورس. اذا دابا غادي نتعرفوا على لي 4 كاركتيرستيك دو لا بوسي دارشيميد. اذا كاين بوين دابليكاسيون، لا بوين داكسيون، ليني داكسيون، لو سونس et l'intensité. بالنسبه لو بوين داكسيون adaptation, c'est le centre de gravité du liquide déplacé. يعني فاش كندير انا هاد الجسم في هاد السائل، اذا في الاول كان هاد السائل يعني هذا هو لو فوليوم ديالو. فاش كندير الجسم، يعني فاش كنحط هاد الجسم في وسط السائل، هاد الجسم مثلا هنايا خديتو راه غير جزء منه اللي مغمور في السائل، وبالتالي هاد الجزء هذا اللي مغمور في السائل راح يحيد واحد البارتي ديال الماء من هاد البلاصه. اذا هذه هي البارتي باش زاد الفوليوم ديال هاد السائل، وبالتالي هاد الفوليوم اللي تزاد خصنا ناخذوا لو سونتر دو غرافيتي ديال هاد الليكيد اللي ديبلاصا. اذا باش نعرف لو سونتر دو غرافيتي راه هو بالضبط لو سونتر دو غرافيتي ديال هاد لا بارتي ديال هاد لو كور. يعني هاد لو كور كامل هو ما كاينش كله في وسط الماء، وبالتالي غير هاد البارتي هادي هي اللي كاينه داخل الماء. اذا هاد البارتي هادي راه حيدات نفس الحجم من الماء، يعني نفس الحجم ديال هاد الشكل هذا. اذا هاد الحجم اللي تحيد ديال الماء لو سونتر دو غرافيتي ديالو هو لو سونتر دو غرافيتي ديال هاد لا بارتي
دو كور اميرجي يعني ديال هاد الجسم المغمور. لان هاد لابارتي غادي يكون لو سونتر دو غرافيتي ديالها هنايا، يعني ماشي بحال الجسم كامل اللي كان سونتر دو غرافيتي ديالو في الوسط. بالتالي لو سونتر دو غرافيتي دو ليكيد، هاد لو سونتر لو بوين دابليكاسيون سي لو سونتر دو غرافيتي دو ليكيد، وهو في نفس الوقت لو سونتر دو غرافيتي دو بارتي دو كور اميرجي. بالنسبه لليني داكسيون، الليني داكسيون هي لا فيرتيكال باسون بار جي. هاد لو سونتر دو غرافيتي اللي مثلو جي ديال لو ليكيد ديبلاسي، راه داك الفيرتيكال واللي دايز مع هاد لو سونتر دو غرافيتي. دان هادي هي ليني داكسيون لا ديريكسيون. بالنسبه لو سونس دائما هاد لا بوسي دارشيميد راها هي ديما كتدفع الجسم من نحو الاعلى، وبالتالي هي ديما كتكون دو با فيغ لو هو. بالنسبه للانتونسيتي، بالنسبه للانتونسيتي ديال لا بوسي دارشيميد سي لو بوا دو ليكيد ديبلاسي. يعني الا شديت انا هاد لو ليكيد هذا اللي تحيد من هاد البلاصه، يعني اللي ديبلاسا بلاصتو، اذا داك لو بوا ديالو راه هو لانتونسيتي. وبالتالي كيفاش غادي نحسب انا لو بوا دو ليكيد ديبلاسي؟ يعني هاد لانتونسيتي اف ا راه هي لو بوا دو ليكيد ديبلاسي، و لو بوا دائما هي لا ماس ديال ليكيد ديبلاسي، ولا هذا لو غاز الا كنا كنخدموا بلي غاز فوا جي. G c'est l'intensité de pesanteur، لأن دائما لو بوا سي لا ماس فوا l'intensité de pesanteur. إذن هنايا لا ماس دو ليكيد. إذن باش نخدم أنا بلا ماس صعيب الحال، أن كل مرة خاصني كيفاش غادي ندير نحيد هاد البارتي ديال داك السائل اللي نزاح من بلاصتو ونعبر شحال لا ماس ديالها باش نضربها في جي. إذن في هاد الحالة شنو كندير؟ خاصني نخدم بدي فوليوم، لان الفوليوم سهل باش نعرف شحال الفوليوم اللي تحيد من بلاصتو. يعني مثلا هنايا غادي نعرف ناخذ شي يعني واحد الكاس اللي هو مدرج ونشوف شحال الفوليوم في الاول، وفاش ندير الجسم نعرف الفوليوم شحال ولا، وبالتالي داك لو فوليوم ديال هاد لا بارتي اميرجي ولا لو فوليوم ديال ليكيد ديبلاسي هو لو فوليوم في 2 موان في 1 ولا. اذا هنايا خصني نخدم هنايا بدي فوليوم. اذا باش نحول انا لا ماس لو فوليوم خاصني نخدم لا ماس فوليوميك اللي فايت لكم شفتوها في السنه الاولى اعداد. اذا شنو هي لا ماس فوليوميك؟ لا ماس فوليوميك سي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم. وبالتالي انا هنايا ما بغيتش نخدم بلا ماس، اذا غادي نعوض هاد لا ماس بالقيمه ديالها. لا ماس تيغال لا ماس فوليوميك فوا لو فوليوم. وبالتالي شنو غادي يولي؟ هاد لو بوا دو ليكيد ديبلاسي ولا لا بوسي ولا لانتونسيتي دو لا بوسي دارشيميد est égal c'est rho c'est la masse volumique ديال هاد لو ليكيد fois le volume du liquide déplacé fois G. G c'est l'intensité de pesanteur. Alors rho c'est la masse volumique du liquide, ou l'unité internationale d'IALA c'est le kilogramme par mètre cube. V c'est le volume du liquide déplacé, ou la masse ou l'unité internationale c'est le mètre cube. Et G c'est l'intensité de pesanteur, ou l'unité internationale c'est le newton fois le par kilogramme. Donc هنايا إلا عوضنا بلي زونيتي غادي نلقاو بان غادي نختزلو وغادي نلقاو بان لونيتي ديال لا بوسي دارشيميد سي لو نيوتن، حيت راه عباره على سي اون فورس. اذا لونيتي ديالها سي لو نيوتن. اذا كوم غومارك واحد الملاحظه ان هاد لا بوسي دارشيميد est égal c'est rho du fluide, c'est la masse volumique du fluide en général, يقد يكون liquide يقد يكون gaz, fois le volume fois l'intensité de pesanteur. هاد لا بوسي dépend de deux choses, de la nature du liquide. يعني فاش كنهضر على la nature du liquide يعني la masse volumique، لان الا بدلنا
لو ليكيد ولا لو غاز راه كتبدل لا ماس فوليميك. اذا غير لا بدلنا لا ماس فوليميك راه غادي تبدل هاد لانتونسيتي، ولا لا بدلنا لو فوليوم دو كور ايمرجي، يعني داك الحجم ديال الماء المغمور في هذا السائل ولا في هذا الغاز. لان واحد الحجم اللي هو صغير راه ماشي هو حجم كبير، يعني هاد لا بوسي هاد لانتونسيتي هاد الشده كتغير الا تغيرت لا ماس فوليميك ولا تغير لو فوليوم. حاجه اخرى خصنا نهضروا عليها بالنسبه لهاد الا بغينا نقارنوا هاد لا بوسي دارشيميد مع لو بوا. اذا الا كان لو بوا دو كور est supérieur à la poussée d'Archimède، شنو كنقولوا؟ بان هاد لو كور كول يعني يغوص في الماء، يعني كيهبط لتحت. علاش؟ لان هاد لو بوا ديالو كبر من هاد البوسي d'Archimède. اما الا كان هاد لو بوا دو كور انفيريور على بوسي d'Archimède، يعني لا بوسي d'Archimède كبر من لو بوا دو كور، هاد لو كور فلوت، يعني يطفو فوق هاد السائل ولا فوق لي فلويد بصفه عامه. اما الا كانت هاد لا بوسي d'Archimède ايتيغال لو بوا، يعني هاد الجسم غادي يبقى في وسط داك السائل. لان بحال هكا الجسم غادي يبقى في الوسط، وبالتالي داك لو بوا ديالو غيكون كيساوي هاد لا بوسي d'Archimède. اذا كوم غومارك، يعني واحد الملحوظه، ان هاد لا بوسي d'Archimède قلنا كيطبقوها لي فلويد اي لي ليكيد، يعني حتى هاد الاجسام اللي كندرسوها وهي اون كونتاكت افيك لير، يعني كاين في تماس مع الهواء، راه هاد الهواء راه كيطبق عليها واحد القوه اللي هي لا بوسي d'Archimède. غير كان حنايا في لي زيكزارسيس وفي لي زيكسبيريونس كنهملوا هاد لا بوسي d'Archimède في الحاله ديال لير. علاش؟ لانها كتكون صغيره بزاف، اما راها كاينه. ندوزو دابا لواحد ليكزارسيس دابليكاسيون اللي غادي نشوفوا فيه تطبيق يعني مباشر لهاد العلاقه اللي لقينا. لان اون ايماج كومبليتومون ان كور دو فوليوم 50 سنتيمتر كوب دون لو، يعني كنغمروا واحد الجسم كومبليتومون كليا في الماء. لان اول حاجه فير لو بيلون دي فورس اجيسون سور لو كور. الا بغينا نرسموا واحد الشيما، يعني عندي هنايا لو وعندي لو كور، يعني ما عرفناش حنا الشكل ديال هاد لو كور اللي غمرناه كليا، يعني كامل في وسط الماء. وهاد لو كور هذا شنو هو لو فوليوم ديالو؟ سي 50 سنتيمتر كوب. اذا فير لو بيلون دي فورس اجيسون سور لو كور، هاد لو كور اذا كيخضع الجوج ديال دو فورس. اذا كاين لو بوا وكاين هاد لا بوسي d'Archimède. كاين لو بوا دو كور، وكاين اف ا يعني لا فورس d'Archimède دان لا بوسي d'Archimède. Calculer l'intensité de la poussée d'Archimède appliquée. بالنسبة l'intensité FA, sans flèche, c'est l'intensité, est égale, c'est la masse volumique de l'eau, c'est l'eau, fois le volume de l'eau déplacée, fois l'intensité de pesanteur. Le volume de l'eau déplacée. عندي هنايا هاد لو كور راه درناه كامل في وسط الماء، وبالتالي هاد لو فوليوم دو لو ديبلاسي راه هو نفسه لو فوليوم ديال لو كور، وبالتالي هاد لو فوليوم دو لو هو لو فوليوم هو هاد 50 سنتيمتر كوب. اذا سي غو دو لو فوا لو فوليوم ديال لو كور، لان في هاد الحاله راه كامل في وسط الماء.
اما الا كان غير النصف ديالو ولا جزء ديالو راه ما كيكونش هاد لو فوليوم ديال لو كور هو لو فوليوم ديال لو ليكيد ديبلاسي. اذا هنا كي كنعوض عندي لا ماس فوليوميك دو لو سي 10 لا بويسونس 3. اذا هنا غادي نكتب لي زونيتي باش يبان لي واش خاصني نحول شي يونيتي ولا لا فوا لو فوليوم. اذا لو فوليوم عندي هنايا بسنتيمتر كوب، وهنايا عندي هاد لا ماس فوليوميك بالمتر. هنايا محتاجين يعني خدمنا لو متر كوب، اذا خصني نحول هاد لو سنتيمتر كوب للمتر كوب. اذا ضروري في هذا الدرس نكون عارفه نحول هاد لي زونيتي ديال لو فوليوم. اذا غادي نعطيكم الجدول اللي خاصكم تكونوا عارفينه باش يعني اللي غادي تخدموه بزاف في لي زيكزارسيس. اذا هنايا سي لو متر كوب، وهنايا ديسيمتر كوب، وهنايا سي لو سنتيمتر كوب، وهنا الا بغينا نزيدو لو مليمتر كوب. اذا هنا كل ديفيزيون غادي نقسموها ل3، وبالتالي الا بغيت نحول انا 50 سنتيمتر كوب للمتر كوب انا غنكمل بدي زيرو. اذا ضروري هاد الجدول تكونوا عارفينه باش تخرجوا لي زيكزارسيس ديالكم. اذا هنايا سي 50 سي 0,000. اذا هنايا لو متر كوب فوا جي سي 10، وهنايا عندي لونيتي سي نيوتن بار كيلوغرام، وبالتالي كنحسب هادي سي 10 على بويسونس 3 فوا 5 على بويسونس موان 5 هنايا فوا 10. انا غادي تعطيكم هنايا سي 0,5 نيوتن، لان هاد الكيلوغرام غتمشي مع هاد الكيلوغرام، والمتر كوب غتمشي مع المتر موان 3، وغادي تبقى هاد البوسي دارشيميد راها فورس وبالتالي راها بنيوتن. اذا هنا شنو اللي كاين صعيب في هاد ليكزارسيس؟ هو بسيط، راه كنطبقوا فيه غير علاقه المباشره اللي شفنا، ولكن فين كاين الصعوبه كاين في لي زونيتي. لي زونيتي خصك تكون عارف تحول ما بين هاد لي زونيتي ديال الفوليوم. وحتى الا كان عندك هنايا لا ماس فوليميك بشي يونيتي اخرى حتى هي خصك تحولها لونيتي انترناسيونال باش كتكون عندك هنايا هاد لا فورس بنيوتن. اذا هنا اما قلنا كتخدموا هاد الجدول، ولا اللي ما بغاش يخدم الجدول قلنا مثلا الا خدينا 50 سنتيمتر كوب وبغينا نحولوها لو متر كوب، يكفي انني نحول سنتيمتر للمتر. بالتالي الا بغيت نحول سنتيمتر المتر سي 10 على بويسونس موان 2، هذه هي الا بغيت نحولها للمتر، ولكن انا عندي هنايا على بويسونس 3. اذا ندير هنا على بويسونس 3، بالتالي شنو غادي تعطيني سي 50 فوا 10 على بويسونس موان 6 متر كوب. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بوسي دارشيميد اللي هي ضروريه ومهمه بزاف، لان قدرت تعطينا دي زيكسبليكاسيون بزاف ديال الظواهر، علاش لي باطو كيبقاو فوق الماء، علاش داك لي بالون دو هيليوم ديما كيبقاو الفوق.